نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. أساتذتي الأجلة الكرام وطلابي الأعزة الأحبة، أولا وقبل كل شيء أريد أن أشكركم وأشكر جميع أساتذتكم وجميع القائمين والمهتمين بشؤون هذه المدرسة على أنكم منحتموني فرصة لأن أشارك معكم في هذه الحفلة وأجتمع معكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة. وشكرا لكم ألف مرة على أنكم جعلتموني من عداد الماهرين باللغة العربية من دون أي استحقاق ومن دون أي جدارة مني، حتى دعوتموني في حفلتكم هذه كحكم اليوم، فشكرا لكم على هذا الإكرام وعلى هذا التقدير. أيها الإخوة الكرام، لست بخطيب بارع لا في اللغة العربية ولا في اللغة الكردية، والآن قد أخذتني القشعريرة والرعشة والزلزلة والحركة وذلك من رعب جميع هذه الفضلاء. هم من العلماء الأكابر وأنا طالب صغير، ليست عندي همة وجرأة على أن أتكلم معكم وأتحدث معكم في حضرة هؤلاء الأكابر، ولكن سأقدم إليكم بعض الكلمات أيها الطلاب، لا كخطيب ولكن كطالب صغير يقرأ درسه على أساتذته. أيها الطلاب، لست بخطيب بارع، ولكن أنا طالب اللغة العربية، محب للغة العربية، متعلم للغة العربية، ولذا أريد أن أقدم عليكم بعض الكلمات حول الموضوع فوائد اللغة العربية وأهميتها في الإسلام وفي الأوساط العلمية وفي العلوم الإسلامية. أيها الحاضرون، إن اللغة العربية لغة راقية، لغة عظيمة، لغة بالغة، وهي لغة القرآن ولغة الرسول صلى الله عليه وسلم، اللغة التي أنزل الله تبارك وتعالى بها القرآن، اللغة التي لم يتكلم رسول الله صلى الله عليه وسلم طول حياته إلا بتلك اللغة، وحسبها شرفا وفخرا وكرامة وعزة أن هذه اللغة هي اللغة التي تكلم بها رسولنا وحبيبنا صلى الله عليه وسلم. وفي الحديث، وإن كان هذا الحديث ضعيفا ولكنه يدل على أهمية اللغة العربية، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب العرب لثلاث، لأنني عربي وكلام الله تعالى عربي ولغة أهل الجنة عربية. وهناك قول قد ينتهي سنده إلى عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، فقال: تعلموا العربية فإنها من دينكم. فانظروا أيها الإخوان، إن الرسول صلى الله عليه وسلم وخليفته قد أسسا هذه اللغة المباركة من أساس العلوم الإسلامية، من أساس الدين. أيها الأساتذة الأكارم وطلابي الأعزة، فعلى المسلمين على سبيل العموم أن يحاولوا في تعلم هذه اللغة المباركة، لأنه سنة مستقلة لم يفارقها الرسول صلى الله عليه وسلم، ولم تفارق هذه اللغة رسول الله صلى الله عليه وسلم طول حياته. وعلى الطلاب خاصة على سبيل الوجوب أن يهتموا ويتعلموا هذه اللغة العربية، لأنها مدخل وسبب وباب للوصول إلى العلوم الإسلامية. أي لا يمكن لأحد منكم
لا يمكن لأحد من طلاب العلوم الإسلامية أن يكون له تعمق ودرك في العلوم الإسلامية بدون اللغة العربية. واستبشروا أيها الإخوان، إنكم أساتذة ماهرون، إنكم أساتذة بارعون، إنكم شيخ آصف البلياوي رجل ماهر متواضع، إنه قد جمع بين جميع العلوم الإسلامية، نحوي أيضا، صرفي أيضا، فقيه أيضا، محدث أيضا، ومفسر أيضا. وعندكم أخونا هذا الشيخ فيصل الندوي، وأعده ولا مبالغة في ذلك من عداد الماهرين باللغة العربية، وهو من القلائل الذين عرفوا ورزقوا صدق الفهم في اللغة العربية. فاستبشروا أيها الإخوان وانتهزوا هذه الفرصة الثمينة واستفيدوا من جميع هؤلاء الأساتذة. وهذا مبلغ علمي وهذا منتهى علمي، لا أستطيع أن أتحدث معكم أكثر من هذا، وخاصة في حضرة هؤلاء العلماء. أما المسابقة في هذا اليوم فلا سبيل إلى الإصلاح فيها. كل شيء رائع، كل شيء جميل، كل شيء أفضل، كل شيء على ما يرام، وكل شيء على ما يراد. ولكن أيها الطلاب، هذه مسابقة، ونظام المسابقة أنه سيكون بعضكم ممتاز وبعضكم لا يكون ممتاز. بعض الطلاب ينالون الجائزة وبعض الطلاب لا ينالون، فلا تيأسوا ولا تقنطوا ولا يلحقكم القعود، الفشل، الخيبة. اجتهدوا أيها الطلاب أكثر فأكثر، وستكون النتيجة إن شاء الله أفضل فأفضل. أكتفي بهذه الكلمات.